السلام عليكم، كي دايرين احبابي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ ريبت عليكم؟ كي دايرين؟ ياك بخير؟ لاباس؟ نتمنى لكم تكونوا لاباس وبخير. تحية لكم كبيرة. تشاركوا معايا الفطور ديالي اليوم. كي دايرين احبابي؟ بخير؟ ياك لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الوقت احبابي؟ كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ تحية كبيرة لكم داخل المغرب وخارج المغرب، وتحية للناس اللي تيحبوني وتيبغوني وتيسالوا عليا. تحية لهم كبيرة كبيرة بزاف، وتحية كبيرة لخديجه، تحية لخريبكه، تحية لهم كبيرة، وتحية لفاطمة، وتحية لخديجه، وتحية للناس اللي تيحبوا نعيمه وتيبغوها، وتحية لكم كبيرة، والناس اللي كيبغوني، الدريات كاملين، والناس اللي كيبغوني من القلب، وتحية لكم كبيرة داخل المغرب وخارج المغرب. يلا تشاركوا معايا اليوم الفطور قهيوه، قهيوه والزياني، ومع الزياني ما بغاتنيش. تحية لكم كبيرة حبابي. اللي بغيت نقول لكم غيبت عليكم شوية مع الوقت، لازم نجري نجري هنا، راكم عرفتوا الصيف هذا والناس كيجيو والضياف وبنادم كيبغي يخرج يدير روتين. نتمنىكم حبابي، انا غندير واحد الفيديو في العشية غنلوحو لكم، نتمنىكم تدخلوا لايكات شوية، عاونوا نعيمه العبديه like، ما تنساونيش. العشية ان شاء الله غنلوح لكم واحد الفيديو، تفاعلوا معايا حبابي وديروا لي ال partage partage. دابا راه الصيف هذا غندير لكم خرجات ان شاء الله، وغادي يكونوا خرجات ان شاء الله زوينين، وكنتمنىكم ديروا لي ال partage وتبارطاجوني. ايوا ما تنساوش نعيمه العبديه، وانا راكم احبابي عزاز عليا، كنحبكم وكنبغيكم، وتحية لكم كبيرة، والله يخليكم ليا. وان شاء الله غادي يكون فيديو في العشية ان شاء الله غادي يتلاح، وكنتمنىكم تدخلوا عندي احبابي وكنبغيكم، وتحية لكم كبيرة، الله يخليكم ليا. احبابي كنتمناكم تدخلوا ليا التيك توك ديالي، ها هو باش توصلوا ليا 1000 باش نولي ندير لكم اللايفات في التيك توك. عافا احبابي، هذا هو التيك توك ديالي، كنتمناكم تدخلوا وتفاعلوا معايا في التيك توك باش توصلوني ل1000 باش نولي ندير لكم اللايفات في التيك توك. عافا احبابي، نتوما راه ديما واقفين معايا، والله يخليكم ليا احبابي. غنخلي لكم التيك توك ديالي في صندوق الوصف ان شاء الله، وكنتمناكم تدخلوا ليه ان شاء الله يا ربي احبابي، ما تبخلوش عليا. نتمناكم تدخلوا ليا للتيك توك باش نوصل 1000 باش نولي ندير لكم اللايفات.